السلام عليكم ورحمة الله. إن من الخطأ الفادح استخدام القوة في إصلاح المجتمع. إصلاح المجتمع لا يكون إلا بالأدوات الناعمة، والأدوات الناعمة هي التعليم والتربية والدعوة والإعلام والحوار والإقناع والعمل الخيري والإحسان إلى الناس. هذه هي الأدوات الناعمة، وإنما نرفض استخدام القوة في تغيير أخلاق الناس وعقائدهم، لأن التاريخ يخبرنا أن الناس ما أكرهوا على شيء إلا كرهوه. إكراه الناس على فكر معين أو على سلوك معين يحولهم إلى منافقين وليس إلى أشخاص صالحين، والمنافقون في الدرك الأسفل من النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.